طيب الله أوقاتكم بكل خير. نشرة الأخبار من فضائية إريتريا، معكم فيها شهاب رأيا والمسهل بأهم وأبرز ما جاء فيها. تشخيص إصابة 11 مواطن بفيروس كورونا. ارتفاع في إنتاج البطاطس المحسنة. محمية جندع في وضع جيد. القوات الحكومية في إفريقيا الوسطى تستعيد مدينة من أيدي المتمردين. موسكو تدعو واشنطن للكف عن استعراض السلاح في البحر الأسود. واتفاق بين الهند والصين لسحب القوات من منطقة حدودية متبادلة. مرحبا بكم. إعلان من وزارة الصحة. أعلنت وزارة الصحة بأن الفحوصات المخبرية التي أجريت اليوم 11 من نوفمبر في مركز العزل بإقليمي الأوسط وشمال البحر الأحمر أظهرت إصابة 11 مواطن بفيروس كورونا، وأصيب 8 في أسمرة في الإقليم الأوسط و3 في إقليم شمال البحر الأحمر، 2 منها في مصوع و1 في نقفة. في غضون ذلك شفي 4 مرضى كورونا في إقليم شمال البحر الأحمر. وبهذا بلغت عدد الإصابات بفيروس كورونا في البلاد حتى اليوم 2429 إصابة، شفي منها 1828 ووفاة 7 مرضى بكورونا، ولا يزال 594 مصاب يتلقى رعاية صحية في المستشفيات. وزارة الصحة 11 من فبراير 2021. أعلنت وزارة الزراعة أن جهودها لإيصال بذور البطاطس المحسنة إلى كافة أرجاء البلاد تحقق نتائج مرضية. وأوضح مكتب العلاقات العامة في وزارة الزراعة أن بذور البطاطس التي قدمتها الوزارة للمزارعين النموذجيين في الإقليم الأوسط لتنميتها حققت إنتاج وفير. وذكر مسؤول تنمية النباتات في مكتب وزارة الزراعة في مديرية قالا نفحي السيد أمانيل ولدزيون، ذكر بتقديم التدريب اللازم حول الإدارة والرعاية قبل تقديم البذور للمزارعين، مما ساهم في رفع الإنتاج. وقال المزارع موسى قبر مسكل الذي ينمي بذور البطاطس المحسنة، قال إن مزرعته حصلت إنتاج جيد نتيجة للتسميد، التنويع الزراعي ومكافحة الآفات الزراعية. وأشار مسؤول الزراعة في مديرية قالا نفحي السيد هبتماريام أميناي إلى تخزين كميات كبيرة من بذور البطاطس المحسنة للفترة القادمة لتحقيقها إنتاج وفير. وتوضح معلومات المزارعين بحصاد من 300 إلى 400 كنتال من الهكتار الواحد من البطاطس. كما أفادت وزارة الزراعة بأن بذور البطاطا المحسنة المسمى ألكترا وباري لها محتوى غذائي جيد وتتحمل الأمراض والآفات وتثمر في وقت قصير، داعية المزارعين للاستفادة منها. قال مسؤول تنمية الثروة الحيوانية في الإقليم الأوسط السيد فساية تسفاتيون إن جهود فعالة تبذل لضمان صحة المواشي ورفع إنتاج الألبان واللحوم والعسل والبيض. ووضح القيام بالتدريب والتنظيم وتقديم الخدمات البيطرية لمكافحة الأمراض والآفات عبر التطعيم والعلاج، وذلك لتحقيق هذا الهدف. كما ذكر بتطعيم حوالي 276 ألف رأس من الماشي العام الماضي، وتقديم الخدمات البيطرية لأكثر من 208 ألف من المواشي، والاستمرار في عملية توزيع أبقار الألبان المختارة وأنشطة التهجين وتقديم البذور المحسنة للمزارعين لإنتاج العلف الزراعي. وبعد أن أشار السيد فساي تسفاتيون إلى ارتفاع إنتاج العسل بنسبة 34% والبيض بنسبة 33% مقارنة مع عام 2019، أوضح إنتاج أكثر من 21 ألف طن من الحشائش من أراضي محمية مساحتها أكثر من 10 ألف هكتار،
ومراعي مساحتها أكثر من 15 ألف هكتار، مشيرا إلى أن المراعي غير كافية مع كثرة المواشي، مما يجب الاهتمام بنقص الأدوية الحيوانية خاصة للدجاج وتوفير تعبئة الألبان البلاستيكية. أفاد سكان مديرية جندع أن المحمية الوطنية الكائنة في المديرية وخاصة الجزء الموجود منها في ضواحي دونغولو لعلاي وتحتاي تنمو جيدا. وأوضح السكان قيامهم بعملية مراقبة متواصلة للقطاع النباتي في المحمية وحمايتها. وتوجد محمية جندع في مساحة حوالي 103 ألف هكتار في الشمال البحري والجنوب البحري. أفاد المزارعون النموذجيون الناشطون في تنمية البساتين بمنطقة أندارايب بمديرية أغردات بأن سر النجاح الرئيسي هو العمل بوفاء والتفكير بتحقيق تطور ملموس ونماء مشهود. وأوضح المزارع النموذجي موسي برهي المنمي للفواكه والخضروات في مساحة تقدر ب 37.5 هكتار، أوضح أن ضرورة إتباع إرشادات المهنيين العلمية والعمل للتطور بالتركيز على الجهود والدراسات يعتبر من العناصر الرئيسية التي قادته للنجاح، مؤكدا بأنه يتبع مهارات التعرف على نوعية البذور المناسبة للتربة واختيار التوقيت المناسب ودراسة البذور وكيفية استخدامها. وأشار المزارع موسى إلى أنه وجد أن التجارب المكتسبة من خبراء الزراعة والدراسات الفردية والدمج بين السماد الصناعي والسماد الطبيعي بهدف حفظ إنتاجية التربة تعد من أنجح السبل المؤدية للتطور المشهود، موضحا بأن تأمين المتطلبات الرئيسية وفتح أسواق تربط مباشرة بين المنتجين والمستهلكين يساعد للحصول على فوائد كبيرة. وأوضح مسؤول مكتب الزراعة في مديرية أغردات السيد تيدروس جبر مريم أن المديرية تضم عدد كبير من المنمين النموذجيين، وأن ما يميز المزارع النموذجي موسى هو تنفيذه الإرشادات المهنية وإدخال بذور جديدة للفواكه والخضروات، بالإضافة إلى مساعيه الحثيثة لزيادة معارفه وتعزيز أنشطته بالاطلاع على الكتب والبحث على مواقع النت. المشاهدين الأفاضل، فاصل قصير ثم نرجع على الصعيد العالمي. على الصعيد العالمي، استعادت القوات الحكومية في إفريقيا الوسطى بمساعدة قوات حفظ السلام مينوسوكا استعادت مدينة بوار التي تبعد 340 كيلومترا عن العاصمة بانجي من أيدي المتمردين وأجبرتهم على التقهقر. وقالت الإذاعة المحلية في بانجي إن سكان مدينة بوار استقبلوا القوات الحكومية بالتهليل والهتاف وأعربوا عن سعادتهم لجلاء الجماعات المسلحة التي بثت الخوف في ربوع المدينة على مدى أسابيع. وبسط جيش إفريقيا الوسطى سيطرته على مدينة بوار التي تضم معسكر لوكلير مقر قيادة المنطقة الغربية للجيش الوطني دون أي قتال، حيث تخلى مقاتلو الجماعات المسلحة عن مواقعهم وفروا هاربين. يشار إلى أن أفريقيا الوسطى تمر باضطرابات سياسية، حيث شن متمردون مسلحون عدة هجمات عنيفة بهدف تعطيل الانتخابات الرئاسية التي جرت مؤخرا في البلاد، كما حاولوا اقتحام العاصمة بانجي والسيطرة عليها، إلا أن القوات الحكومية بمساعدة القوات الأممية دحرتهم وصدت الهجوم. وتشهد أفريقيا الوسطى تدهورا أمنيا منذ أواخر عام 2013، ووفقا للبيانات للأمم المتحدة فقد راح ضحية النزاع المتصاعد في البلاد الآلاف وأجبر نحو 1,000,000 شخص على مغادرة منازلهم. دعت روسيا الولايات المتحدة للكف عن الاستعراض المتهور للسلاح في البحر الأسود، وذلك على خلفية تحركات السفن الحربية الأمريكية هناك، داعية واشنطن إلى الاهتمام بشؤونها في المياه الإقليمية للولايات المتحدة.
وذكرت السفارة الروسية لدى واشنطن أن السلام والأمن في البحر الأسود لا يحتاجان إلى تدخل خارجي، مضيفة أنه يبدو أن الأسطول السادس الأمريكي يسعى لإيجاد عدو في البحر الأسود، وهو يبحث عن ذريعة، والآن يشكل بشكل علني لزيادة حضوره في المنطقة تحت غطاء المناورات العسكرية. وكانت القوات البحرية الأمريكية قد أعلنت أنها أجرت مناورات مشتركة مع القوات البحرية التركية في البحر الأسود يوم الثلاثاء الماضي، وأن المناورات كانت تهدف إلى التدريب على رصد القواصات للعدو المفترض. وشاركت في المناورات مدمرتا بورتر ودونالد كوك، إضافة إلى فرقاطتين تركيتين والطيران الحربي من الجانبين. قال وزير الدفاع الهندي إن الهند والصين اتفقتا على فك الاشتباك بين القوات من منطقة بحيرة متنازع عليها بشدة بقرب الهيمالايا في انفراجة بعد مواجهة استمرت أشهر على الحدود المتنازع عليها. وأبلغ راجناث سينغ البرلمان أن الاتفاق تم التوصل إليه بعد عدة جولات من المحادثات بين القادة العسكريين والدبلوماسيين. وقال إن المسؤول بين المحادثات المستمرة مع الصين أدت إلى اتفاق حول فك الاشتباك على الضفتين الشمالية والجنوبية لبحيرة بانغ غونغ. تستعد العاصمة الروسية موسكو لتصاعد كميات قياسية من الثلوج خلال عطلة نهاية الأسبوع، بينما حذر الخبراء من أن رياحا عاتية قد ترافقها. ونقلت وكالة الأنباء الروسية ريا نوفوستي عن إيفيني تشوكوفيتس خبير الإرصاد الجوي في المركز الخاص للإرصاد الجوي فوبوس إنها عاصفة ثلجية حقيقية، مؤكدا أن الأمر ليس تدريبا بل معركة حقيقية. وأضاف أن الثلوج ستصل إلى كثافة عالية جدا، موضحا أن هذه الظاهرة ستستمر ل 36 ساعة متتالية. كما تابع أن سرعة الرياح قد تبلغ بين 15 و20 مترا في الثانية، والحرارة ستنخفض إلى 15 تحت الصفر. ومع ارتفاع درجة حرارة سطح المحيطات، يقول العلماء أن الأعاصير وخصوصا المدارية تزداد قوة وتجلب مزيدا من الأمطار. وكانت العاصمة الروسية شهدت الشتاء الماضي ارتفاعا قياسيا في درجات الحرارة وتصاعد كميات قليلة جدا من الثلوج. نهاية النشرة، شكرا لكم لحسن المتابعة.